السلام عليكم، اهلا مرحبا بكم في القناه ديالي شهوات مريم. اليوم غادي نقدم لكم طريقه تحضير واحد الكراطان سهل وسريع وخفيف بالنسبه للعشاء. لهذا الكراطان هذا ديال الدنجال غادي نحتاجو هنايا واحد جوج دنجالات كبار مقطعين هكا على شكل طولي. غادي نحتاجو هنايا صلصه الطماطم راه سبق لي وحضرتها، وريتكم طريقه التحضير ديالها في واحد الفيديو سابق. غادي نخلي لكم الرابط ديال طريقه تحضير هاد الصلصه هذه اسفل هاد الفيديو هذا. غادي نحتاجو هنايا بطاطا مسلوقه، غادي نحتاجو شويه ديال الربيع، شويه ديال التحميره، شويه ديال البزار، شويه ديال الكمون وشويه ديال الملحه. بطبيعه الحال الكميه ديال البطاطا وديال الدنجال على حسب العدد ديال الافراد اللي عندكم. وغادي نحتاجو فرماج احمر. بالنسبه للدنجال هنايا غادي ناخدو وغادي نقليه في الزيت ونرجع معكم. صافي هنايا من بعد ما قليت الدنجال حتى حمرته مزيان فهو كيجي على هذا الشكل هذا. غادي ندوز دابا لهاد البطاطس هادي، غادي نخلط معها هاد المقادير هادي مزيان. هنايا من بعد ما خلطت المقادير مع هاد البطاطس هادي غادي ناخذها هكذا نديرها على شكل سيجار بحال هكا بهذا الشكل هذا. ناخذ طريف من الدنجال ونلوي عليها ونلويه على هاد البطاطا هذه هكا صافي، ونوضعو في المول اللي غادي ندخلو للفران. ناخذ هنايا البطاطا نديرها على هذا الشكل هذا، ناخذ الدنجال ونلويها بهذه الطريقه هذه صافي. ونبقى غادا يعني بنفس الطريقه كنصايب البطاطا على شكل طولي ونوضعها في وسط من هذا الدنجال هذا ونستف المول ديالي كله. صافي هنايا من بعد ما كملت الاناء ديالي في التستاف كيجي على هذا الشكل هذا. غادي ناخذ هاد الصلصه هذه اللي سبق لي وحضرتها معكم، كما قلت لكم راه نخلي لكم الرابط ديال الفيديو اسفل هذا الفيديو هذا. غادي ناخذ هاد لاصوص ونبدا نوضعها من الفوق هكذا. هو سريع وكيجي لذيذ وخفيف بالنسبه للعشاء. صافي غادي ناخذ دابا الجبن الاحمر وغادي نفرشو هكذا من الفوق. صافي ودابا غادي ندخلو الفران على درجه حراره متوسطه ونخليه حتى يتحمر ويذوب الفرماج مزيان ونخرجوه ونقدموه بالصحه والراحه. من بعد ما خرجته من الفران فهو كيجي على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معايا. كنقدموا لكم بالصحه والراحه. غادي نقطع لكم هنايا طريف باش تشوفوه كيفاش كيجي، يعني شي حاجه اللي سهله وسريعه بالنسبه للعشاء وما تياخذ لناش بزاف ديال الوقت. نعتذر هنايا كيجي على هذا الشكل هذا. كنقدموا لكم بالصحه والراحه وكنتمنى انه يعجبكم. وإلا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش تابوناو في القناه ديالي شهوات مريم وديروا جيم الفيديو ديالي.